في هاد لا فيديو غنشوفوا l'exercice 6 في هاد لا série des exercices de l'algorithmique وبالضبط في لا بارتي الاولى اللي هي les instructions de base اللي هما les instructions اللي كنلقاوهم في جميع les algorithmes بحال مثلا lire, écrire la déclaration et l'affectation et كذلك la structure de l'algorithme يعني les trois parties de l'algorithme اللي هما bloc d'en-tête اللي فيه le nom de l'algorithme, le bloc de déclaration اللي فيه la déclaration des variables et des constantes et aussi le bloc de traitement اللي فيه كيفاش نطلب l'utilisateur يدخل دي دوني كيفاش ندير التريتمون كيفاش نافيشي لو ريزولطا. في هذا ليكزارسيس الهدف ديالنا اننا نكتبوا واحد الالغوريثم كيطلب منا واحد لوتيليزاتور. هذا لوتيليزاتور في هذه الحاله هو واحد ليتيديون ما كيعرفش يحسب المعدل ديالو. غنطلبوا من هذا ليتيديون انه يدخل 5 ديال لي نوت وابخي الالغوريثم شنو غادي يدير غادي يحسب لا سوم اي لا مويان. الا لاحظنا مزيان ان لي زونطري اللي غادي يكونوا لهذا الالغوريثم هو 5 ديال لي نوت ولي ريزولطا او لي سورتي غادي يكون عندنا لا سوم اي لا مويان. باش نفهموا اكثر دائما هذا لو شيما هذا غادي نحاولوا نعرفوا شكون هما لي دوني. في هذه الحاله لي دوني كما قلنا هما 5 ديال لي نوت غنسموهم N1 هي لا نوت الاولى N2 لا نوت الثانيه N3 N4 et N5 et après les résultats كاين عندنا جوج غادي نسميهم لا سوم دونك S ولا لا سوم et M او لا مويان. باش نفهموا اكثر غادي ناخذوا هذا ليكزامبل اون سيبوز كو هذا ليتيديون حصل على 5 ديال النقاط في واحد لا ماتير وما عرفش يحسب لا معدل ديالو دونك غادي يستعمل هذا الالغوريثم. يعني هذا الالغوريثم غادي يترجموا ابري باستعمال واحد اللونغاج دو بروغراماسيون على شكل واحد البروغرام وغادي اكزيكوتيه في الاورديناتور ديالو ولا في السمارت فون ديالو. ابري غادي يطلب منه البروغرام انه او الالغوريثم انه يدخل 5 ديال لي نوت. غادي يجي ليتيديون غيدخل لا نوت الاول ديالو اللي هي مثلا 10.5 من بعد 13 6.5 18 و14. ابري الالغوريثم غادي يدير الكالكول وغادي افيشي لو ريزولطا لوتيليزاتور غادي افيشي لو لا سوم ديال هاد لي نوت كاملين هو 62 اي لا مويان هي 12.4. دابا غادي نشوفوا كيفاش نكتبوا هاد الالغوريثم. دائما اي الغوريثم كيبدا بالكلمه ديال الغوريثم. في هاد الحاله غادي نسموه الغوريثم par exemple note. من بعد خصني ندير la déclaration des variables et des constantes. في هذه الحالة عندي que des variables اللي هما les notes ou la moyenne et la somme اللي كيتبدلوا إلا بدلنا les notes. alors les variables غادي نعطيوهم دي نو مثلا نقدروا نسموهم نوت واحد نوت جوج أو لا فاسيلمون نسميهم N1 virgule N2 virgule N3 virgule N4 virgule N5. ممكن نديرهم في واحد لالين وممكن كل فاريابل نديرو في لين بوحدو. دونك انا باش نفاسيليتي لي شوز درتهم في واحد لالين. ابري عندنا اوسي دو فاريابل اخرين اللي هما لا سوم غنسمي اس ولا موين غنسميه ام. غادي نختار دي نون اللي هما ساهلين باش ما نعقدش لي شوز. فوالا دونك راني كون ساليت دابا لي دو بلوك البلوك ديال لونطيت الالغوريثم والبلوك دو ديكلاراسيون. قلنا ما عندي حتى شي كونستانت الوغ غندخل ديريكتومون البلوك دو تريتمون اللي هو كاين اونتر ديبي اي فان. غنبدا باول حاجه دائما هو خصني نطلب من لوتيليزاتور يدخل لي نوت. باش نطلب من لوتيليزاتور يدخل لي نوت خصني قبل ما نعطيه لا بوسيبيليتي يدخل لي نوت خصني نكتب له واحد الميساج. الميساج اللي غنكتب ليه دونك مثلا في اونتري لا نوت الاولى في اونتري لا نوت الثانيه. من بعد بور كل نوت نكتب ليه ميساج اولا باش نسهل لي شوز نقدر نكتب ليه في واحد لالين انه يدخل كاع لي نوت مثلا في اونتري لي 5 نوت. ليتاب الثانيه خصني ريكوبيري هاد لي نوت كندير لير اونتر دو بارونتيز كندير لي نون ديال لي فاريابل مثلا N1 virgule N2 virgule N3 virgule N4 virgule N5. كون ساليت دابا لا ريكوبيراسيون دي فالور يعني طلب من اليوتيليزاتور يدخل لي فالور ودخل لي فالور. هنا الفو فير اتونسيون باش نكتب واحد الميساج لوتيليزاتور داك الميساج يتكتب كيما هو كنديرو اونست اكريغ وكنزيد ليه لو غيومي. فاش كنريكوبيري لي فالور دي فاريابل ما خصنيش ندير لي نون دي فاريابل ندير لهم لي غيومي خصني نكتبهم بلا لي غيومي سينو غادي يعطيني اون ايرور. ليطاب الثانيه هي نحسب لا سوم. دونك باش نحسب لا سوم غادي نكتب الفاريابل ديالي اللي هو اس غندير من بعد فلاش اورينتي ا غوش اي ابري لا سوم ساهل هو N1 plus N2 plus N3 plus N4 plus N5. l'étape
الثانيه نحسب لا موين نقدروا نحسبوه فاسيلمون كنكتبوا ام ديجا حسبت لا سوم غنحتاج الفاريابل سوم دونك اس سور 5 فوالا دونك حتى لدابا حسبت لا سوم حسبت لا موين لا ديرنيير شوز توجور هي لافيشاج دي ريزولتا غندير écrire entre deux parenthèses la somme des notes et par exemple voilà virgule donc هذا الميساج كيبان كيما هو la somme des notes est et après باش نافيشي لا فالور ديال s خصني نكتب s بلا لي غيومي دونك كندير s voilà l'étape الاخيره هي نافيشي la moyenne donc la moyenne des notes et voilà n voilà donc البلوك الاول اللي هو كاين اونتر لي دو غيومي كيتافيشا كيما هو يعني لا موين اي يعني اي حاجه كتبتها انا كتبان كيما هي واخا نبدا نخربق هنا داك التخربيقه غادي تبان لليوتيليزاتور مي دون فاسون جينيرال كنكتبوا دي ميساج اللي هما عندهم واحد لا سينيفيكاسيون وكيسهلوا لليوتيليزاتور يفهم البروغرام هنا كتبت لا موين دي نوت اي دونك هذا الميساج كيبان كيما هو اونتر دو غيومي اي ابري عندي هنا د لا فيرغول باش كنسيباري البلوك الاول كيبان كيما هو من بعد البلوك الثاني غندير فيه لافيشاج ديال ام هنا بغيت نافيشي لا فالور دو ام دونك باش نافيشي لا فالور دو ام الا درت مثلا لي دو غيومي اشنو غادي يبان غادي تبان لا موين دي نوت اي وغادي تبان هنا ام الوغ باش نافيشي لا فالور دو ام خصني نكتب ام اللي هي ديجا واحد الفاريابل ديجا ديكلاري وديجا عنده واحد لا فالور في لا ميموار ديال لورديناتور خصني نديرو سون لوتيليزاسيون ديال لي غيومي يعني بلا الاستعمال ديال لي غيومي بهاد لا فاصون قدرت نقاد واحد الالغوريثم اللي كيطلب من لوتيليزاتور يدخل لي نوت ديالو من بعد يحسب البروغرام او الالغوريثم كيحسب لا سوم اي لا موين اي فينالمون كي افيشي لينا لا سوم او لا موين ديال لي نوت